ومن مدينة العلمين احنا موجودين، وحبيتكم تشوفوا معايا الاماكن اللي بتتميز بيها في مول العلمين، وده اكتر مكان مشهور بيه مدينة العلمين. لفت نظري التصميم المعماري للمول. يعني بصوا، استنوا انا هقف لكم. شايفين بقى المعمار محاكاة لروما. طبعا المحلات تحت كمان، حتى محاكاة للسماء. وده من اشهر، يمكن المول الوحيد اللي موجود في العلمين هو كده بس. وعلى طول برضو الناحية التانية. وده المنظر اول ما بنخرج من المول. شايفين البحر بقى على مدد الشوف. وده على ايدينا اليمين بقى اول ما بنخرج منظر النخل مع البحر. وهنا قربت شوية عشان الصورة نوعا ما تكون واضحة. وهنا برضو شايفين بقى منظر النخيل مع المية بقى من قرب. هحاول برضو اقربها لكم. وهنا الصوت ده كان بيجوز العشب بالآلة دي. هنا ده منظر المول بقى من تحت شوية. ولقيت هنا التمثال ده، هو شكله حلو لكن انا مش عارفه الصراحه هو بيعبر عن ايه. واضح انها فتاه وبتشد كوره. يا ترى ايه المغزى اللي وراه؟ انا مش عارفه. وانا خارجه لقيت العربيه دي. الصراحه انا مش عارفه، هي معلهاش ارقام وهي شبه العربيات اللي بتيجي في الجيمز، فانا مش عارفه هل هي فعلا عربيه صالحه للاستخدام الادمي وكده ولا مجرد ديكور ولا ايه. هي معلهاش ارقام ومفيش ازاز يعني. وكان من الجميل وجود تمثال قوه الطبيعه للنحات الايطالي لورينز كوين. وهي بتمثل المرأة، بتمثل قوة الطبيعة، والكرة الأرضية بتمثل الأرض، واللي هي ماسكاه ده قطعة من القماش. وكأن المعنى إنه لو الطبيعة استعادت سيطرتها على الأرض هي تقدر تعمل ده في أي لحظة. الجدير بالذكر إنه التمثال ده فيه منه 4 نسخ أصلية فقط، واحتمال كبير جدا جدا انها تكون من القطع الاصليه للنحات الايطالي، وهي موجوده امام مول العلمين. ده منظر مباني وراء المول بقى. وبكده زيارتنا للعلمين بتكون خلصت، وشكرا.